فاذا كان عندنا نحن نمبر 3. نمبر 3. اوكي. نمبر 3. بالنمبر 3 يا شباب قلنا بارت A. يلا بارت A عندنا an organic compound A is obtained when 3.5 grams of ethanoic acid are reacted with phosphorus pentachloride. يلا. فإذا in part A كفي S عملي معروف. Okay, write the equation of the reaction and give the name of compound A. Okay, so عندنا ethanoic acid و phosphorus pentachloride. So phosphorus pentachloride هو PCl5 و ethanoic فإذا خليني acid امشي معك. قلح لك خزلعين عليك يلا. فإذا CH3COH yes. PCl5. هلا سوري هي ما بتفرق إذا ما بنكتب CH3 bond C double O. بلا هي ذاتها. هلا تفرق if we are asked to write. إذا قال لي هو write an equation using structural formulas ساعتها بدي يبين كل البونز. بس هو حاطط the equation of the reaction بس إنه أنا حتى لو بس في اكتبها مع bonds. بالبروبلم اعطيتكم اياه انا بالفحص عيد شو اسمه قلت لكم using شو condensed structural formula right. تمام انا على طول يعني هيدا ايه 100%. اوكي. لان بكتب structure صف الصفحات كلها بتقعد تكفينا. فاذا بيطلع لنا CH3C double bond OCl plus POCl3 plus HCl substitution. صح. اوكي. السي ال طب واحدة من السي ال بتروح محل الاو والاو بتاخد محل الاو اي يعني اوكي. فاذا هذا الكومباوند A is obtained. بيقول لي name compound A. ethanoyl chloride. صح لانه في 2 سيز وها اف وفي سي ال يعني ها كلورايد. صح. بس كيف عرفنا انه اثانويل؟ لانه ديريفاتيف يعني هون انه هو ديريفاتيف. برافو عليك. شفتي كيف بس بلشوا تحللوا شوي نتفه واحد بيمسط فيكم. تبعنا ما نحن قلنا ديريفاتيف شو هن اذا بتتذكري ار سي دبل بوند او زد. مظبوط. زد can be replaced by Cl. Cl correct. فاذا it's an acid derivative. مش الحال بنتي؟ يس اوكي. وضحت؟ يس. خلينا نكفي انا وياكم. هلا what mass of phosphorus pentachloride اوكي سو نحن بنعرف انه needed to the reaction. فاذا نحن عم بقلنا عندنا 3.5 grams 3.5 grams of ethanoic acid. صح. فاذا calculation of MPCl5 stoichiometry N of acid over 1 to N is equal PCl5 over 1. يعني M acid over capital M equal to M PCl5 over capital M. M of acid بده M PCl5 هو. Yes. M PCl5 is equal to the molar mass of PCl5 to 8.5 تطلع يمكن بتصور. ما صير ما هن منهم حاطين ما هن بحطوهم بالكتاب لانه بيعتبروا باخر الكتاب عند بنتي بيكون في شو اسمه اوكي ديل. ايه
ما عندنا مشكله. اذا بدك عندك البي 31 سي ال 35.5 يعني اضربي انت 35.5 تايمز 5 بلس 31 شو بيطلع معك؟ البي 31 نعم هيديك شو؟ سي ال 35.5 ايوه اي بس احنا في عندنا 5 سؤال so it's 5 times 35.5 مش صح؟ مزبوط يعني بتطلع 5 يعني 5 شو؟ طلع رقم كتير كبير ما شو عملت غلط. يا حبيبي. وهلا شو بنعمل يعني؟ مستر سماحة ايه كنت انا عم ميوت قليل انا عم بحكي مع ابو نقري سوري ما تخزونه اوكي سير بتطلع هي 208.5 8.5 تطلع Yes. 208.5 اوكي حبيبي يلا يا حي حطيتها قدامك هي شفتيها؟ Yes. طيب 3.5 divided by 60 شو بيطلع الجواب عندك؟ يلا ثانية. اليوم 8:30 للساعة 4. تطلع الماس of PCL5 about 12 12.16 sir. 12.16 استاذ فيك بس تطلع لي شوي صغيرة لفوق تتخلص. ايه تكرم عينك ها هذا هو هيك بلشنا. ماشي الحال استاذ ميرسي. يلا استاذ ثواني بس شو حبيبي؟
يلا شو صار؟ ليه اختفت السكرين هلا؟ يا الله. خي شو صاير؟ ما بعرف شو صاير. يا دقيقة يا شباب، دقيقة يا شباب، يلا حبيبي، يلا حبيبي، يلا. فإذا part B will have the amount of the obtained compound A is reacted with an excess of 1 propanol and a compound B is formed. فإذا when we discuss half of the amount يعني we need to calculate the amount. ما عندي إياها، ما أعطيني الأماونت. فإذا before discussing question A and بدي B الاقي الاماونت اوف A. calculate أو calculation of A M of A of of ethanol chloride of compound A. مش stoichiometry. الحال؟ Yes. عظيم. stoichiometry. عندنا N of acid over 1 equal to N of A over 1 implies M acid over molar mass of acid equal to M of A over molar mass of A. فإذا MA is equal to, what is the molar mass of ethanol chloride? -60 minus 60 equal plus 35.5 plus 79.5. M acid divided by 60 times 3.5 equal divided by 60 يطلع لنا 4.63. ما إذا أنا مغلط شو اسمه بالكالكوليشن. عندي CH3 عندنا 24 plus 3 plus 16 plus 35.5 تطلع 78.5. هون أنا مغلط فيها. plus 78.5. فإذا عندنا 78.5 times 3.5 equal divided by 60 تطلع 4.58. وهن قالوا انه half of the quantity, so عظيم. بعمل 4.58 divided by 2. إذا MA over 2 equal to small m equal to 4.58 over 2 بيطلع 2.29 grams. مظبوط هيك؟ Yes. عظيم. Thank you. يلا هلا بالبارت question A in part B. هلا write the equation of the reaction when the obtained compound A is reacted with an excess of 1 propanol. عندنا CH3. Propanol يعني alcohol. صح. عندنا CH3 C double bond O Cl plus
CH3 CH2 CH2OH gives. Hey, it is an esterification, but it is energetic and it is complete in direction 1 because we use an acid derivative instead of the acid. تعطيني CH3 C double bond O O CH2 CH2 CH3 plus HCl. نرجع عيدها بطريقة أرتب أحسن. يلا أنا ما عجبتني كتبتها، أنتوا شو عجبتكم؟ لا. نكتبها كلها من ايه CH3 C double bond O Cl plus CH3 CH2 CH2OH gives. شفناها وين؟ فإذا هيدا البارت this part will replace Cl. شفناها؟ اوكي بينت؟ يس. بيطلع عندي CH C double bond O بالقلب مشينا CH2 CH3 CH2 يعني بحطها بالقلب، يعني ببلش بالاو، يعني بحط صح الاو 100%. برافو عليكي برافو عليكي. CH2 هلا تصير هيدا esterification. ايه esterification هذا انا استر. بس انا شو عملت هون؟ we replace the acid by its derivative to render the reaction faster and energetic اوكي صح. and to become complete in direction 1. يعني يصير مثلا لو ما كانت Cl، يعني ما كانت لو it wasn't a derivative كنا حطينا انه هيدا the sign انه reversible reaction. reversible كان reaction. مطرح Cl كان عندي OH. اوكي يلا ديل. بلا name compound B. هيدا it is compound B. بلي name it. How do we name esters? فإذا we start by the radical propyl. شو؟ propyl ethanoate. لأنه هون عندي we have 2 carbons. فإلنا name compound B and calculate its mass. يلا. أستاذ صح حطيناها بروبل لانه في C3s معلقين بالاو. 100% اوكي. of compound B. فإذا stoichiometry always we apply stoichiometric conditions or proportions. هل we know the mass of ethanoyl chloride اللي هي 2.29 أخذناها مظبوط؟ 2.29 correct. يلا فإذا n of A over 1 equal to n of B over 1 implies MA over capital mass of A equal to MB over capital mass of B. Implies M of B is equal to. What is the molar mass of the ester? نعمل calculation أنا وياكم. يلا. عندي نحن 5 carbons. والكربون هي 12 مش صح؟ مش اوكي. So 12. وعندي أنا 2 oxygen so it's 2 times 16. وعندي 4 7 10. أنا عندي 10 H's. تطلع 102. صح correct 102. أستاذ هون الأم A هي CH3 CH2 CH2 أو لا يا ابني لا تخبرني. الام اوف اي هي اول واحد الثانويل كلورايد CH3 C دبل بوند OCl. هيدا الاي هو هون يلي هو 78.5 طلع معنا. فاذا MB is equal to
102 times Yeah. 2.29 equal divided by 78.5. Which is 2.97. 2 برافو 2.97 برافو يا إلسا جرام. عم بتلبونا هيك دغري. هذا question B in part A part B. هل part C؟ هلا استاذ بس عندي سؤال هن قالوا so assume that the preceding reactions are quantitative and the yield is 100%. طيب شو قصدهم انه the yield is 100%؟ يعني ما عندنا any loss يعني as theoretical yield ما عندي اي نعم. loss فيه. يعني ما عندي اي loss ما عندي percentage yield هو 100%. اوكي يعني صير هون قصدهم الثيوريتيكال انه عم نلاقي theoretical yield. Yes. اوكي ليك ميشيل يعني هون ما عندي شيء اسمه actual yield ما عندي actual yield هون. ما- لانه البرسنتج بي 100%. يعني في اكشوال ييلد بس ما لها عازه. actual هو قد الثيوريتيكال. سوري ما سمعتك مدير. عم بقول ابني اذا كانت 100% ما تكتبها عندك بس تفرجيك اياها قدامك بالكالكوليشن. تفرج البرسنتج ييلد هو شو؟ actual over theoretical. times 100 اذا هو طالع 100 يعني 100 طارت صاروا شو 1 يعني actual over theoretical equal to 1 يعني actual equal to theoretical. مش الحال؟ ماشي. نعم يا للسبب أستاذ. انه يعني خلص بنقول لها ثيوريتيكال بس شو اكشوال ييلد. لا بيقول لي 100% يعني 100% as the stoichiometric proportions. اوكي ابني هاي معناتها. خلص فهمت عليك. اوكي يا حبيبي يلا. فاذا نرجع على شغلنا انا وياكم. يلا يلا فاذا عندنا هلا انا وياكم بارت سي. in part C بيقول لي the other half of the quantity of A obtained is reacted with an excess of sodium ethanoate. Sodium chloride and an organic compound C is obtained. Write the equation. فإذا A عندنا CH3 كمان بعدها شوي نطفي لأنه طويل الإيكويشن. شو نعمل؟ حظنا هيك نحن والكيمستري. عندنا CH3 C double bond OCl plus عندي صوديوم ايثانويت. ايثانويت يعني CH3COONA صوديوم ايثانويت gives كمان this part will replace Cl. صفي عندي CH3 C double bond O O C double bond O CH3 plus NaO NaCl. انا شايف في عنا 3 برافو عليك هذا هو. وين شايفينها نحن باي ديريفاتيف شفناها يا جريج؟ ايه باي ديريفاتيف شفناها 3 او بالاسيد انهيدرايد. ايه فاذا مظبوط. question B بيقول لي name compound C. غادي ethanoic anhydride. صح بيكون فيها 3 O's. correct. هيدا compound C. بيقول لي كمان calculate its mass. calculation of MC. Always stoichiometry Na over 1 equal to Nc over 1 implies Ma over molar mass of A equal to Mc over molar mass of C. Implies M of C is equal to
the molar mass of C المفروض تكون كمان هون 1 او 2 تصور. فإذا 1 او 2 times 2.29 divided by 78.5 and we find MC equal to the same mass 2.97 grams. حظنا منيح. نعم. شايفين عم بعرف اعمل calculation. بدنا نشوف نحن. ما جراج ما هو بالفحص بيكون عطاك اياهم للمولر ماس تبع كل وحده. اكيد بعطيكم المولر ماس وبعطيكم simple calculations. انا ما فينا الاشياء الصعبه. نعم يا استاذ نعم. Okay, then سائلين in this reaction as well as in the preceding reactions, the reactions should be carried out completely in the absence of water. Why? Why? يلا ساعدونا. هلا sure لأنه هول derivatives. Yes, they are highly active. Yes. استاذ بس تقول هدول الديريفاتيف. استاذ انا نسيه هيدي، بس تقول انت هدول يعني الديريفاتيفز شو بيكون قصدك فيها؟ Derivatives ابن هن كل الكومباوندز they are obtained from carboxylic acid by replacing hydroxyl group with a group of atoms Z. يلي هن يعني CL. ethanol chloride, acid anhydride, ester and amide. هودي الديريفاتيف. استاذ يعني هول بيسرعوا الرياكشن؟ Yes sir. لأنه they are more active than the corresponding acid. Okay sir. مش الحال؟ Shall we continue? Yes. We shall Shall we continue. continue to فإذا شو بنقول لهم نحن هون؟ The acid. هلا sir that's why وقتها عملنا نحن ايه ببارت A وقت طلع لنا Yes. نحن كاربون وقت طلع لنا قصدي كومباوند B طلع لنا بالاخر Yes. HCl لانه it was Yes. a complete reaction that's why ما طلع لنا H2O. مش لانه ما عندي بقى H2O، ما عندي OH بقى بالكربوكسيليك اسيد، صار Cl replaced H2OH. اوكي صح so that's why ما طلع لنا H2O بالاخر. ايه اكيد. اوكي. فاذا the acid derivatives are chemically active or reactive and they undergo hydrolysis easier than other reactions. يصير في For this الهيدروليسيس reason- لازم يكون في H2O. Okay, for this reason, we perform the reactions in an anhydrous medium. لما بقول anhydrous medium يعني without water. يعني شو؟ dry medium. هذا anhydrous. اوكي؟ يلا بس ثانية سر. عمالكم إذا- يا عم مالنا مستعجلين، افهموا قولوا لي فهمتوا. اهم شيء ما تعتلوا هم. معنا بس- نشتغل لحظيران. فيك ترجع تقرا اخر شيء و perform the reaction in what؟ اكيد بقراها كلها. رح ارجع I will explain it then Okay. read it. قلنا نحن all derivatives are more reactive than what? Than the corresponding acid, especially acid And what? chloride and acid anhydride. تتذكروا؟ Yes. اللي إذا بمشي بالorder the highly reactive is acid chloride then acid anhydride then the acid. مظبوط؟ فإذا بس فيك شو هن ترجع since these تعيدون؟ derivatives يا حبيبتي
اسيل كلورايد ودان شو فيها اكثر انه اقل رياكتيف؟ اسيد انهيدرايد الموست رياكتيف هو الاسل ACYL هو اوكي موست رياكتيف اوكي بهالمجموعه كلها. The following one is acid anhydride. فإذا acid chloride and acid anhydride are more reactive than acid. وهول اشتغلنا عليهم بالبارت A and B إذا انتبهتوا. مظبوط؟ طيب. فإذا since these derivatives are chemically reactive يعني they undergo easily hydrolysis. For this reason we perform our reactions without water to كرمال ما يصير في هيدروليسيس، كرمال ما يصير في رياكشن. to avoid any hydrolysis. اوكي مش الحال هذا اللي عملناه بس ما عملنا شيء ثاني. صعبين هيك؟ نو سير. هيدا انا بقول لكم انه بدنا نفكر شوي بطريقه لما يكون في عندي ريماركس وكذا هودي على اساسه نحن بنبدا الاكسرسايز. عرفنا كيف؟ يس يلا والله يا استاذ صار لازم لي فحص دم. ليه؟ ما بعرف، حس هذا الشابتر جاب لي السكري، لازم لي هيك شيء. هي كوليسترول، ما بعرف شيء هيك. الله يلعنك. صحتي تغيرت من بعد. ولا حكي ولا طعمي ولا صار لي بدك على وشك. الله يبعد السكر عن كل العالم يحرق ديكا. مدير وصلت لك هيدي خطة شو حبيبي؟ رالف صوتك ماشي. عم بقطش صوتك يا رب. عم مش بقطش طالع الصوت. صوتك يعني هذا الفايبر اوبتيك اللي مركبه. مش فايبر اوبتيك هذا. هذا فايبر بس ولا اوبتيك. يلا فايبر اوبتيك وما في شيء. بس شو هي اخر جملة؟ ان شو عيني؟ we perform the reaction anhydrous ANHYDR. هيك اكتب على الجيد ها قدامك. واضحة؟ يلا بس تبين عندي. يس واضحة كتير. اوكي بنتي يلا. Thank you. فإذا part D A question A will propose other methods to prepare each of the compounds B and C. B and C can be prepared using the corresponding carboxylic acid. صح. مظبوط؟ هلا بيلا جبناها عملنا acidification. 100%. فإذا instead of acid chloride we use the carboxylic acid. شو كان هو هون؟ كان عندنا هون شو؟ ايثانويل كلورايد. فإذا we use ethanoic acid. ethanoic acid. 100%. يعني عندنا CH3 COOH plus CH3 CH2 CH2OH gives. هون شو بحط هون؟ انتبهوا شو حطيت هلا انا وياكم. لازم نحط هيدا انه it's reversible لانه reversible reaction. it's an ester. انه acidification قصدي. CH2 CH2 CH3 plus H2O. ايه لانه acidification.
in this case we have هون C double bond O OH هون عندي شو H يا حي. اوكي Yes. يلا هون شو حضرنا نحن؟ حضرنا مين؟ البي. هل we have to prepare C? How can we prepare an acid anhydride? By intermolecular dehydration. مديرنا ما تتعذب تبعت لي شيء مشي الحال. كان في بده ينزل عليه الخط عن رضا على التليفونات بده ينزل عليه استاذ نعوس مشي الحال صراحه عم بيقرا كل شيء اللي بعثت لي اياه من قبل. استاذ سلم لنا عليه. ايه مشتاقين له. اوكي استاذ جورج عظيم كثير طمنتني هيك منيح. يلا احسن ما تعذبني ب 10 12 اورير. استاذ عرفت امتى رح يرجع يعملوا لنا اورينتيشن؟ بعد يا بنتي والله شو بدي اقول لك جرسونا الشباب وحياة الله عيب عيب. استاذ كيفك استاذ سماحه؟ منيح. انا انطوني. ايه يا انطوني كيفك يا استاذ؟ منيح. كتر خير الله ابني كتر خير الله. الاستاذ بس عندي سؤال. استاذ بس نخلص اكسرسايز على شيء انطون بس نخلص احسن من بعد. ايه يلا يلا شباب عم نسجل يا شباب عم نسجل ما تطلعوا شيء صوب بالميوت عيب. رح تسمعوا علي انتوا اهاليكم يمكن عيب. بيكون بلا لا بلا قصده. بلا قصده ولا ما قصده مش ضروري عم تتسمع عن النغمه الحلوه اللي عم تسمعونا اياها. فاذا النغمه الحلوه. فاذا لو compound C can be prepared by intermolecular dehydration of two acids. اوكي يس. استاذ باللي راج رايت بيقول لك ايكويشن واي فاي كتبناها عندهم انا طق. وياكم. فاذا هيدا بارت A and B حطيناهم مع بعضهم. question C what advantage does the use of A have for preparing compounds B and C as compared to their preparation from ethanoic acid? شو الادفانتج؟ يلا بس ثانية سنة عم بنقول الانترامولكيولر. ايه يا حبيبتي يلا انتوا عم تدري رح انا اخبركم شو الكويستشن. عم بقول لنا هو نحن in part B we are using the acid to prepare compounds B and C. بينما in questions A and B we use an اسمعها. acid derivative to prepare B and C. What is the advantage يس when we replace the carboxylic acid by its derivative? اسمعها سوري عم بقطشك بس الواي فاي عند رالف انتحر هيك بيقول لك. بسيطة عم نسجل بياخذهم رالف بيشرب ما في مشكلة عم اوكي نسجل اكثر شيء بياخذ الكل. وإذا بده شيء قولوا له إذا بده شيء يرجع يسألني ما في مشكلة تكرم عينكم. اوكي هلا بالله. اوكي اوكي هلا هون عم يسألوا إذا حولنا إياه إنه إذا حولناها من أسيد ل مش عم بقول لك حولنا نحن لا إلسا هون عم بقول لي بنتي نحن اشتغلنا بالبارت B and C we prepare compounds B and C from acid derivatives مزبوط؟ اوكي. بالبارت دي قال لي هو is there any different method to prepare these compounds؟ قلنا له yes if we start with the acid
or with the carboxylic acid. استعملنا هون شو نحن؟ ايثانويك acid. بلش شو كان الادفانتج وقت استعملت انت ديريفاتيف عن هاي الطريقه؟ ايه شو كان الادفانتج؟ مين بيعرف؟ فاذا نحطه عندكم وين؟ كان في ووتر. لا. When we use the acid derivatives انه بتصير اسرع الرياكشن. برافو عليك، اسرع وكومبليت. ما هي when we use the acid derivatives instead of the carboxylic acids. استاذ ألسا رايحة بايو كيمستري يعني بتعجبك. ايه عارفيها. ماشي of the carboxylic ماشي على نفس acids. الخطة تبعك يعني. فاذا the reactions become شو؟ fast, complete and energetic. اوكي. هلا اساس شو قصدهم بانرجيتك؟ انه مش انرجيتك قصدهم كمان فاست انه لا الانرجيتك بتعطيني هيت. بتصير تملق هيت. عرفتي كيف؟ لأن احنا كنا قلنا إنه الاستريفيكيشن when we use the acid and the alcohol we obtain an thermic reaction. إذا بتتذكري إلسا. نعم. When we replace the acid by its derivative we get exothermic reactions. Question E. Could compound B be prepared starting from compound C? If yes, write the equation. B شو will be? propyl ethanoate. B هو it's an ester. مظبوط؟ yes. فإذا can we get an ester from compound C which is an acid anhydride? Yes, it is an acid derivative. فإذا عندنا بنقول له yes. اوكي. وبنكتب له الايكويشن يلي هي CH3 C double bond O O C double bond O CH3 plus CH3 CH2 CH2OH. كمان هون يعني شو complete in direction 1 بيطلع لنا CH3 C double bond O O CH2 CH2 CH3 plus CH3COOH. هيدا البروبلم تقريبا هيك تيبيكال بيعطينا كل الرياكشنز اللي درست انا وياكم. كثير حلوين هول البروبلمز. ايه انطوني شو بك ابني؟ استاذ منه سؤال مهم. كفي تدرس استاذ بعدين. ايه اوكي حبيبي يلا.
بدنا نعمل نمبر 4 انا وياكم. نمبر 4 من الاساسيات لازم نعملهم نحن وياكم، لانه it is a revision concerning. استاذ فينا نعمل استاذ مثل تيبل مثل ما عملنا للالدهايد وهيدول الكيتون وكل هولي. فينا نعمل بدك اياه معلم، بدك اياه مثل استاذ يعني كيف مثلا بس تعمل هالرياكشن مع بي سي ال 5 تعطينا سامري هيك. نعمل لك سامري ما تعتلم. ايه استاذ بشرفك. يا الله روق جريك، روق يا جريك، يا تقبرني، روق يا حبيبي، روق يا عيلي. ما بدها بشرف ولا شيء، بدك اياه بنساعدك، ما تعتلم تكرم عينك. يلا نمبر 4. يلا قلنا write the equation of reactions that allow to convert 2-methyl 1-propanol to 2-methyl propanoic acid. Two methyl 1-propanol يعني we have CH3 CH2 CH3 CH3 هون 2-methylpropanoic acid. OH. اوكي. فاذا عندنا 2-methyl 1-propanol يا حي، بدنا we must convert it into acid، يعني plus oxygen presence of Cu تعطينا CH3 يا عذرا. اليوم صفوفنا والعيني. هي CH3 CH CH3 C double bond O OH plus H2O. هيدا إذا بترجعوا على المايلد oxidation of primary alcohols in excess O2 بالريمارك. تتذكروا إنه the mild oxidation of a primary alcohol gives the corresponding aldehyde. When oxygen is in excess, a further oxidation takes place and we obtain the corresponding acid. إذا بتتذكروا الريمارك. Question B. قلنا we convert 1-propanol into 1-propyl propanoate. Propanoate أنا أستر مش صح؟ يعني أستر. بس هون شو عامل فيه هو؟ هون it provides us an alcohol. معطيني معه carboxylic acid. معناتها propanol which is 1-propanol, it must be divided into part 1 and part 2. The part 1 is transformed into 2 acid. The acid obtained plus part 2 بيعطينا ester. Okay? فإذا هون the reaction, the proposed reaction is performed in two steps. Step 1. ماستر ما هن الالكوهول بس نعمل له اوكسيديشن تعطينا الدهايد تعطينا بس نعمل كمان اوكسيديشن تعطينا كاربوكسيليك اسيد. برافو عليك يا حبيبي. والكاربوكسيليك اسيد مع الكحول مش تعطينا استر؟ مع remaining part of alcohol بيعطينا استر. اوكي. عرفت شو عملنا؟ Yes. فإذا قسمنا البروبانول into 2 amounts, into 2 parts, into 2 number of moles. أول number of moles it undergoes
mild oxidation to produce acid. The remaining part is an alcohol, and the obtained acid can react to produce the ester. فإذا عندنا CH3. طب بس ما كان فينا دغري نعمل انه الاسيد بلس البارت 2 بتاعتنا استر انه فرد مره. لا ما في، ما بدي اطلع، ما عندي الاسيد بعد، مو مش عاطينا اسيد. اوكي ديل. طلع عند الاستر. هلا هذا الاسيد ستيب 2 CH3 CH2 C double bond OH plus CH3 CH2 CH2OH بلس الالكوهول. reversible reaction بيعطينا CH3 CH2 C double bond O CH2 C3H7 حطيتها كلها plus H2. يلا عنا بارت سي تنخلص انا وياكم. عبر شوي ايش علينا اليوم. جورج فيك تعمل ميوت من معروف. اساس الميكروفون ما بيمشي تبعك يا جورج. ايه معلم جورج ناسي انه عايش. يلا يا شباب يلا. ده سلبي ستيب 1 ايه CH3 CH2 C دبل بوند O. هيدي شو دبل بوند OH. يس. كيف ما بعد ساعة السي ما في دبل بوند. هادي شو اسمه مبينت بالهودي هون على الطرف تبع الباد. اعطي هاي ما حين انها بستيب 2 هي زيتا. اوكي اوكي يلا question C N-methyl benzamide to benzoyl chloride. كمان هون عندنا 2 steps. step 1 N-methyl benzamide يعني C6 H5 C double bond O N H CH3 plus H3O plus gives C6 H5 COOH plus CH3 NH3 plus. Hal we obtain benzoic acid. Benzoic acid C6 H5 CO ناخذها بغير طريقة. هلا ستيب 2 عم نعملها. نعم هاي ستيب 2 SOCl2 نغير شوي عن PCl5 بيطلع لنا C6 H5 C double bond OCl plus SO2 plus HCl. هيدا نمبر 4 خلص. يلا ثواني بس هننقله يا استاذ. يا خي انقله يا تقبرني انقله يا حبيبي ولا يهمك. اليوم استاذ نحن نهارنا طويل. معلش يا حبيبي معلش بدك تتحمل يا حبيبي بدك تتحمل. يلا 6 ما فيها نعمله لانه كله اسيد بيس. بعد ما اخذنا البي اتش حناخذها بعدين. اكيد حدا بذكرنا فيه بالست إلسا بتذكرينا من نمبر 6. اوكي ايدي سو انت كنت قايل عنا 3 4 7 8 9 انه هو اللي كنا نعملهم اليوم.
ايه هلا رح نعمل 7 هلا، اوكي لأن اوريك بس تعمل البي اتش ميتر وكذا بنشوفه. اوكي يلا نمبر 7. يعني اليوم شو بتخلصوا 7 8 9 بتفلوا بكير. اوكي ديل. اليوم في بنخلصهم صاب الوحدة استاذ. بشرفك يا استاذ، ليه ما بنقسمهم؟ شو بدك تقسم يا ابني؟ حريديك الشغله ما عم تشرب شيء بك جريكل، شو هذا بتنق؟ عيب شب انت، بكره على الجامعه شو بتعمل بكره؟ اذا هلا اونلاين وتعبان هالقد. يلا. The complete oxidation of 2 grams of aldehyde A يعني oxidation of aldehyde تعطينا carboxylic acid. Yes. Which is dissolved in 50 milliliter of distilled water. The obtained solution reacts with exactly 1.05 gram of solid lime يعني calcium hydroxide to form a salt C. Write the equations of the half reactions and that of the overall reaction of an aldehyde by potassium dichromate. فإذا question A. خلاص اليوم استاذ فينا نسكر اليوم بكير نصاب الوحدة. ايه اذا بتخلص اكسرسايز ان شاء الله خلصوا بعد 10 دقايق بسكر، غير ما اخلص ما رح اوقف. يلا احنا ما بنطلع. يلا فاذا question A عندنا بده chemical reaction بس based on what? On half reaction. يعني we need to write the electronic half reactions. عندنا the first couple is CrO4 2 minus O4 2 minus gives Cr3 plus. عندنا 1 Cr 1 Cr oxygen 4 oxygen 4 H2O. استاذ فيك تذكرني كيف كنا نكتب الكابلز؟ إيه؟ يعني هون وقت كنا نكتب oxred على طول بكتبهم in the form oxred يعني oxidizing agent followed by the reducing agent. يعني the one that undergoes reduction بالأول then the one that undergoes reduction بالثاني. Yes. oxidation بالثاني. اوكي ديل. اوكي. فإذا عندنا CrO4 2 minus gives Cr3 plus. فإذا to balance the reaction we have 4 oxygen 4 H2O 8 H plus. Balance of charge minus 2 plus 8 plus 6 3. فإذا we need 3 electrons. هل ما بعرف شو الالديهايد A بس بعرف general formula of aldehydes R C double bond OH gives R C double bond OOH. We have oxygen يعني H2O plus H2O. تاني ميل عندنا 2H plus 2 electrons. Multiply the first equation by 2 and the second by 3. 2 second one by 3 and add. We obtain 3 R C double bond OH plus 2 CR O4 2 minus plus عندنا 16H plus minus 6 10H plus و 8H2O و 3H2O so بتعطينا كمان H2O لحالها وحدة H2O 100% plus 5H2O مش هيك؟ لأنه عندي فوق عندي 2 times 4 8 وتحت minus 3 3 صح يا ما انتبهت 5H2O معلش مش الحال المهم فهمنا اوكي خلص هذا مطلوب
question B. استاذ بس السي ار 3 بلس لازم يكون في 2 قبلها. ليه؟ تحت هون 2 ايه عفاك 100%. شو الانسان الشاطر مستر بكر؟ ايه؟ نعم إيه. نعم استاذ. عفاك يلا حبيبي يلا. Part B. بيقول لي write the equation of the reaction of acid B with lime. نحن شو طلع معنا هون؟ اسيد يا حوا. هذا الاسيد. اوكي؟ يعني R COOH plus CA2 plus 2 بس مش المفروض تكون شو حبيبي؟ 3 or 3 انت كتبتها 2. وين 2؟ كتبت انت 2RCOOH. هي it's supposed to be R3COOH. ما انا ضربت حساب. شوفي شو عندي. رح يطلع عندي هون 2RCOO minus plus CA2 plus 2H2O. لانه CA بدي 2 plus والR COO minus 1. ما كتير فهمت أستاذ عليك. ده شو التشارج هون؟ وين؟ ما مبين عندي إنه عم ترسم شيء. على CA2 plus حطيتها بالازرق. هلا ما بين بقى. اوكي هلا بين. اوكي it's 2 2 plus. هون Yes. شو عندي؟ minus 1. اذا يكون عندي نيوترال. لازم زيد 2 plus هونيك. لا بده يكون عندي 2 نيجاتيف تشارج ل 2 بوزيتيف تشارج. ايه ما انا عندي 2OH minus بالرياكتنس. عظيم. مش الحال؟ ايه بس انا بس كان سؤالي انه ليه حطينا 2RCOH؟ ما هن يا نحن بنتي فوق يا حبيبتي يا حبيبتي روقي شوي روقي شوي روقي شوي. رح ارجع اعدلك. شوفي شوي. عندي HCl plus CaOH taken 2 times. شو بيطلع عندي؟ إذا CA2 plus والCl minus تعطوني CaCl2 كم Cl بدي؟ نعم. شو ست إلسا؟ استاذ ما سمعت شو كان سؤالك. عم بقول إذا عندي CA2 plus بنتي وعندي Cl minus بتطلع إيه. منهم كومباوند واحد. شو بتكون الفورمولا تبعيته؟ إذا عندي CA2 plus Cl minus CaCl2 2 هيدا 1 شو بنعمل؟ مش الحال؟ CaCl2. جريد 8 يا عمي والله جريد 8. ايه بعرف شو ما عم بقول لك CaCl2. كم CL صار بدي؟ 2 HCl. اوكي. وزيت الشي فوق. زيت الشي الار سي او او ماينس هي سي ال ماينس مع سي 2 مع سي 2 بلس. كم ار سي او ماينس بدي؟ اوكي. يلا اوكي يلا question C. بيقول لي calculate the molar mass of acid B. هلا بتاني part of the experiment اذا بتطلعوا اول شيء بيقول لي the obtained solution reacts with exactly 1.05 grams of solid lime. طبعا هون عندي exactly شو stoichiometric proportions. فاذا based on the mass of solid lime used in this reaction we can get the molar mass of the acid. ماشي الحال؟ ما بستعمل 2 grams of aldehyde. يعني عندي acid
plus lime gives salt plus water. اوكي، فاذا n acid يلي هو compound B n of B over 2 equal to n of lime يا سيدة لبنان. ما راح يخلص النهار على خير. اللي من الصبح عم تعذب بالباد هيك من الصبح، ما بعرف اليوم ايش صاير له، الا برك ايدنا عم تعرق لانه كان شوب وكذا، ما بعرف شو عم بيصير. فاذا n بجوز. lime over 1. اوكي Okay. yeah implies mass of compound B over molar mass times 2 equal to mass of lime over molar mass of lime. Molar mass of B is equal to molar mass of lime times mass of B divided by 2 times mass of lime. Replace. شو المولر mass of lime? CaOH taken 2 times Ca40 plus 34 plus 74. The mass of B هي 2.1 divided by 2 times the mass 1.05. يطلع الجواب 74 sir. عظيم. 74 جرام per mole هي المولر mass. Yes. Will deduce its molecular formula. B is a carboxylic acid يعني CN H2NO2. Calculation of N عندنا 14N plus 32 equal to 74 يعني 14N equal to 42 N equal to 3 يعني C3H6O2. Question D. Write the structural formulas of compounds A and B and give their names. A, it is an aldehyde يعني C3H6O يعني C, C and C double bond OH. هيدا بروبانال. B C3H6O2 C C C double bond OOH. Propanoic acid. يلا نقلتوهم؟ يلا سنة بس. يلا سنة. لا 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 لا. استاذ هيدي بعد ال 2R بوند COH هيدي بعد بارت بي بتجي؟ الله يلعنك، الله يلعنك. وين ابني وين؟ ما عم بيقطش.
وين وصلت؟ مش عندي الكونكشن. طيب وين وصلت؟ ايش؟ كل هو؟ انت وين وصلت؟ قل لي وين وصلت؟ بارت سي هذا تحت. هذا بارت سي يحول. بعدها طيب. منها بارت دي. طيب يلا بس ثانية لصورها. عمالك يلا يلا حبيبي يلا. طيب يلا ثانية يا استاذ. يا عم عمالك خلصت عشان عتلين هم والله ناطرينك. خلصنا؟ يس. يلا. عم بحكي انا مع جراك، انتوا اكيد خلصتوا بس جراك كان معرق معه القصه. جرام سبير مول. يلا. اوكي بارت. يلا ابني يلا حبيبي يلا. يلا. يا رب دخل اسمك. باردين قلتوا بعلم جراك؟ ايه استاذ. يلا. بارت اي. In part E بيقول لي name compound C and calculate the obtained mass of C. C هو كالسيوم بروبانويت بروبانويك acid. Calculation of M of C. فنرجع لهون. وين تروح معنا الماس اوف سي؟ بالبارت بي هون يا حيه. فاذا شو الفورمولا تبعيته؟ تكتب له الفورمولا تنشوفه. هو CA CH3 CH2 COO minus أو COO taken 2 times. Or it can be written as 2 كرمال هيدي ست إلسا CH2 C double bond O O minus كما CA2 plus. مش الحال بنتي؟ اوكي. فاذا هذا اسمه كالسيوم بروبانويت. بدنا الماس تبعيته. How can we calculate the mass؟ نحن قلنا هو انه 1.05 grams of lime of solid lime are required to react to produce salt C. فاذا if we know the mass of lime يعني we can get the mass of C. مش الحال؟ stoichiometry. N lime over 1 equal to NC over 1. Mass of lime over molar mass of lime equal to mass of C over molar mass of C. يعني M of C is equal to what is molar mass؟ نعم. سمعت أزيفي نازلة هلا. طيب خفوا المسح شوي وانتبهوا يا ابي تقبرني يا حبيبي. استاذ سوري بس ولاد الحي كتير مزعجين. سوري حقك علي. سوري. يلا ماشي الحال ماشي. بس عندي ولاد كتير مزعجين بالحي. سوري. ليش وين قاعدين انتوا هالحي ده؟ بالذوق ذوق مكايل استاذ. حي حي السلوى. المقابرش محل هونين. لا استاذ. وين جنينة الذوق هونيك؟ ايه لا مش بحي مقابر ولا بخيل عرضك.
انت قاعد ببي بلس؟ صح يا عمي. بي بلوز. جراج على فكرة بعد شو قصة هيدي الكما؟ شو هاي الكما معناتها ايونيك بوند. شايفين شو نسينون؟ يلا حدا يعمل لنا الكالكوليشن المولر ماس. عندنا 3 كربون 36، عندنا 5 هيدروجينز، عندنا 2 اكسجين، وعندنا سي اي. بس هي تايمز 2، هي بدكم تاخذوها تايمز 2. يعني عندنا 36 و 37 شو بيطلعوا؟ 73 تايمز 2 146 40 186. طيب بيطلع معنا mass 186 times the mass of line 1.05 divided by 2.1 2.1 by شو طلعت مولر ماس معنا 74. down 74. yeah. حدا عمل calculation؟ (186) times 1.05 equal divided by 74 بيطلع 2.64 grams. Question F, calculate the yield of the oxidation reaction of aldehyde A. معناتها the 2 grams of aldehyde initially used are not at 100% pure. فإذا we have to calculate the yield. أو نحن شو طلعنا الماس اوف بي؟ أول شيء calculation of M of B that can be prepared from 2 grams of A. عندنا aldehyde، كان aldehyde طبعا احنا بروبانات CH3 CH2 C double bond O H plus يا شباب يا شباب ما راح اكتب الكويشن كلها هون، راح ارجع ناخذها بغير طريقه هون بدل ما اكتب الكويشن راح كاتبينها فوق نحن. اوكي، فاذا عندنا N aldehyde over 1 equal to N acid over 1. M aldehyde Ma over molar mass of A equal to N of B over
molar mass of B implies the mass of B is equal to molar mass of B. شو طلعت معنا احنا الاسيد 74 ايه M of B طلعت معنا 74 Yes جرام. sir, 74. Yes. بيطلع 74 times 2 divided by the molar mass of the aldehyde. molar mass هو الالديهايد كان C3 H6O يعني 36 42 and 16 58 over 58 بيطلع الجواب معنا 74 times 2 divided by 58 بيطلع لنا 2.55 grams. هيدا represents اوكي هذا theoretical. نحن شو عطينا بالجيفن؟ بيقول لي M prime of B equal to 2.1 gram يعني هيدا actual yield. إذا percentage yield is equal to actual over theoretical times 100. We replace 2.1 over 2.55 times 100. بيطلع لنا percentage yield. بيطلع لنا 2.1 divided by 2.55 times 100. شو صار؟ بيطلع 82. عم لك اليوم مش صاير للباد عم كنت في عم هو حدا لاعب بالسيتنجز تبع السنسيتيفيتي تبع التاتش ما بعرف بيطلع 82.35%. اوكي بس استاذ فيك تطلع نتفة صغيرة. ايه تكرم عينك. بس هيك يعني كم بكسلاية. مم. ايه بس كان بيكسلية منيحة هذه شي جديدة البيكسلية. ايه ماشي الحال. ماشي الحال. مش بس الحال؟ يا نعم. خلصنا. يلا جي بيقول لي calculate the volume of the oxidizing solution of concentration 0.2 gram per mole which is just enough to oxidize 2 grams of aldehyde into acid B. هون قال لي to oxidize the 2 gram of A قال لي هون 2 grams تمام يعني مش بالضرورة ارجع اخذ اليلد اذا بدكم. فاذا calculation of N of A N equal to M over capital M equal to 2 divided by 58. شو بيطلع الجواب؟ 2 divided by 58 بيطلع عنا 34.48 times 10 negative 3
أو خلينا ناخذها نحن 3.45 times 10 negative 2. Mole. The number of moles of oxidizing agent is Na over 3 equal to N oxidizing over 2. Implies N oxidizing equal to 2 times Na over 3. N oxidizing equal to 2 times 3.45 times 10 negative 2 divided by 3. عندنا 3.4 times 2 divided by 3 بيطلع يا استاذ عندنا هيدي شو ها هيدي تحت ال 3.45 times 10 x mod negative 2 mole. هيدي شو the n شو N of oxidizing agent N ox بيطلع N oxidizing agent equal to 2.3 times 10 negative 2 mole. And V equal to N over V implies V is equal to N over C 2.3 times 10 negative 2 divided by whole concentration هي 0.2 مول مش هيك عندكم اياها؟ بالبارت جي Yeah, 0.2. فإذا divided by 0.2 بيطلع استاذ هيك عادة بيجوا بالفحوصات انه هيك هالقد طوال لا الانترسنسز بيجوا؟ لا اكيد بالفحص اصحاب ايه بيطلعوا اصحاب شنو هاينين او شيء فحص هيك كرمال جراك طمنتنا فينا نزعل. لا ما بيجي هيك اشياء هيك ما بتيجي هيك اشياء هيك شو عم نعملون؟ ما هيك استاذ دغري نحل القصص بيجوا الشامل وهيك. يلا على يلا الدورات خلصنا بس هودي رح نعمل كله بصفي نعمل سيشنز كله هينين يلا بس خلينا نخلص هالبارت يلا اخر question هون The aldehyde A is obtained by catalytic dehydrogenation of an alcohol D. فإذا نحن نعرف إنه D gives A plus hydrogen in presence of a catalyst. معناتها D is a primary alcohol. يعني if A is propanol implies D is يعني دي بروبانول. فإذا D هو CH3 CH2 CH2OH. Question 2, I can't one. Question 2, بيقول write the equation of the reaction CH3 CH2 CH2OH gives presence of Cu heated CH3 CH2 C double bond OH plus H2. Question 3. What volume of H2 is obtained at standard conditions? فإذن
عندنا n of A over 1 equal to n of H2 over 1. يعني mass هو خلينا نجيب number of moles A يعني number of moles of A عظيم 3.45. فإذا n A is equal to V of H2 over Vm. V of H2 is equal to Vm هي 22.4 standard conditions times نحن لقيناها فوق هي 3.45 times 10 negative 2. 3.45 times 10 negative 2 بنلاقي V of H2 اللي هي 22.4 times 3.45 equals 77.28. ايه معلم ايه معلم times 10 negative 2 يعني بيطلع 0.7728 liters. يلا بعد في عندنا الاورجانيجرام بنخلصهم وبنرتاح. يلا هودي هيني. خلاص استاذ خلصنا يعني. ايه بعد في عندي 8 و 9 هودي بدنا الفورمولاز عرفتونا هن هودي الكونسبت ماب. يلا شهلوا تنبلشون. يلا واضحين هون قدامكم البارت اتش 1 2 3. يلا يلا خلصنا. شوفوا شو عايزين هلا. نمبر 8 عندنا the central compound A when it لا reacts استاذ with alcohol it بس gives اطلع منها the ester. رين شايفينها؟ part A شايفينها؟ part A انزلوا دغري لتحت. اخر كومباوند هو methyl propanoate. هلا methyl is obtained from استاذ methanol. شو بس فيك تطلع نت صغيرة بس بعمل لها سكرين شوت ونزال. خلص خلص بتجنن هاي البارت اتش. هيك البارت اتش شو بدك تعمل؟ مش الحال؟ ماشي ايه يلا فاذا بنمبر 8 عندنا اذا بتنزلوا دغري من A ل lower compound اللي هو C2H5 يحول C2H5 COO CH3. هيدا it is obtained by reacting A. يا شباب بليز يا شباب اللي عم بزيزق بليز شباب. عندنا A plus CH3OH gives C2H5 COO CH3. هلا this part is obtained from alcohol. معناتها the first part is an acid يلي هو
C2H5COOH. فإذا عندنا C2H5COOH هذا A. فإذا A فيني نكتبها C2H5COOH or CH شباب عم تزعجونا، اعملوا معروف. بعدنا عم نقول اعملوا معروف. هلا compound B قلنا A was get compound B with a release of CO2 and H2O. فإذا B it is calcium propanoate يعني CH3 CH2 COO minus taken 2 times كما Ca2 plus. فإذا calcium propanoate. Compound C, A plus SOCl2 undergoes a substitution reaction where OH is replaced by Cl. يعطينا CH3, CH2, C double bond O, Cl. Propanoyl chloride. Same reasoning with number 9. كمان in the center we have C6H5COH benzoic acid. Benzoic acid is obtained from A. A by hydration gives an acid. يعني it is an anhydride. A it is C6H5 C double bond OO C double bond O C6H5. فإذا benzoic anhydride. Compound B B it is an ester because when treated with H2O بيعطيني acid and alcohol. بأول بارت 9. نعم. استاذ بأول بارت 8. ايه مطرح ما كتبت الايكويشن. ايه انت ازاي احدث CH3 على التاني مايليه؟ لا عم بقول انا هيدا it is an ester obtained from an acid A مع الالكوهول. اذا الالكوهول هو CH3O شو بقي لي للاسيد؟ عندي 3 كربونز يعني بيكون بروبانويك اسيد. خلاص اوكي. سوري مثل شو بنزينويت؟ بنزويت. بنزويت.
بنزويت. بعد في دي آخر وحدة ونكون خلصنا. دي شو طلع عندي على اليمين؟ طلع عندي NH4 plus when you treat D using a strong acid يعني it is an amide فإذا it is benzamide. هيك بكون خلصنا كل الاورجانيك انا وياكم. مع الجاي بحكي معكم لو في فرصه الخميس رح نعمل صف، اوكي؟ بس ساعتها اذا ما عندنا شيء بنبكروا شوي ساعتها. اوكي ثانك يو. باي سير ثانك يو. باي. يلا. استاذ هيدي شو مثل هيونيت؟ ايه مثل هيونايد ايه. هذا مثل بنزويت الله يخرب ذوقك. مثل بنزويت. بنزويت. نعم. بنزو. ويت. يلا باي.